انا زبران باسيل وزير الطاقة. اي نعم، انا اللي بدي اجيبكم كهرباء 24 heures sur 24. بدي اعمل مؤتمر صحفي، ياي شو مهم، ياي عبر برنامج قربت تنحل. اي نعم، بدي احكي كثير اشياء في بال details، okay؟ فانطروني قربات الجاي بعد الاخبار، ما تفوتوها. قربت تنحل الأربعة بعد الأخبار على الجديد.